مرحبا بكم. راح نتحدث في داخل 18 على مباراة الأمس أمام النيجر اللي خلتنا في صدارة المجموعة ب7 نقاط مع منتخب بوركينا فاسو، والطريق إلى مونديال قطر يبدو من ناحية النتائج مميز وأرقام مبهرة بالنسبة لجمال بالماضي مع تشكيلته بوصولنا إلى 30 مباراة دون خسارة مع وصولنا مع المنتخب الفرنسي. إسلام سليماني أيضا حطم الرقم القياسي لصدارة هدافي المنتخب، ولكن مقابل ذلك هناك الكثير من العراقيل. ما زلنا نتحدث في 2021 على عدم وجود أرضية صالحة يلعب فيها منتخب فاز بكأس إفريقيا. كنت أنتظر منذ يوم أمس على ردود أفعال رسمية، ولكن لا رد لحد الآن حول ما حدث يوم أمس، والحديث لكل اللاعبين الصراخات اللي كانت حول أرضية الميدان في تشاكر. نعاود نرجعوا، هل هناك فعلا نظرية المؤامرة؟ كل ذلك مع ضيوف الكرام. مراد وردي، مساء الخير، سعيد جدا بتواجدي معك، دائما تكون سعيد. مرحبا. مساء الخير حكيم ليك بن حمله والى كمال مهوري وكافه مستمعي ومتفرجي هذه الحصه. خلاص قدمهم، مراد وردي قدم ضيفي الكريمين، انا ما عندي ما نقول. اهلا بكما في اثنين، محمد بن حمله وكمال مهوري. مرحبا بك حكيم. اهلا وسهلا. مساء الخير حكيم مرحبا كمال. أهلا وسهلا للجميع مشاهدينا. إذا مباراة يوم أمس كانت فيها الكثير من النقاط الإيجابية بالنسبة للمنتخب. طريق المونديال يبدو مميز من ناحية النتائج. خليني أستمع، نعود نرجعكم إلى أهم حدث طبعا في أول تصريح بالنسبة لمباراة يوم أمس اللي فزنا بها ب6، وكانت هناك تصريحات بالنسبة للاعبي المنتخب. إذا 6 أهداف بالنسبة للمنتخب الوطني، ثنائية رياض محرز الذي كان منقذا في البداية بعد البداية الصعبة بالنسبة للمنتخب، إسلام سليماني الذي سجل أيضا هدفين، سفيان فغولي سجل هدفا، وسليمان ضد مرمى هدف السادس بالنسبة للمنتخب الجزائري. 6 أهداف مقابل هدف واحد. ماذا حدث بعد ذلك؟ Nous n'étions pas surpris de ce qu'était capable de faire cette équipe-là. Je vous l'avais dit à la conférence précédente. Je ne sais pas si je vous avais rappelé un petit peu la physionomie du match qu'ils ont pu réaliser contre le Burkina le mois dernier, où ils ont encaissé un premier but à la 75e minute, sur un penalty d'ailleurs. Il y a des matchs comme ça où on doit passer par des moments difficiles, où on ne crée pas trop d'occasions. À l'arrivée, quand tu regardes le score, il y a 6-1. Donc c'est ça qu'on va retenir sur ce match. On a été réaliste et voilà, on avance comme j'ai dit, et il faut continuer. Là-bas, ça ne va pas être une partie de plaisir. مراد وردي، أبدأ معك. وش نقدر نخرج من مباراة يوم أمس؟ هل كنا ننتظر ال6 أمام منتخب النيجر؟ منتخب النيجر خلق بعض الصعوبات على الأقل في البداية للمنتخب، عنده 3 نقاط، يعني حظوظه كانت ما تزال قائمة بالنسبة لهذا المنتخب. وش نستخلص من مباراة أمس؟ لا نقول باللي حقيقة إذا تكلمنا على الفارق بين المنتخبين نظن فيه فارق شاسع، وهذا قبل اللقاء، ولكن اصطدمنا حقيقة مع بداية اللقاء إلى غاية الدقيقة 75 وين كان فيه انتفاضة داخل الفريق الوطني، وقدر يرجع في النتيجة ويسجل تقريبا 6 أهداف كاملة، صالة وجالة في 20 دقيقة الأخيرة. ولكن من ناحية الخصم اليوم، إذا كان نديروا مقارنة بين الخصم اللي لعبنا ضده جيبوتي ثم بوركينا فاسو، نظن فيه فرق إفريقية عندها من القدرات، ولكن تظهر باللي إمكانيات اللاعبين في بعض الأحيان تبان باللي محدودة من عدة عوامل. الفريق الوطني كما تفضل محرز والمدرب، حقيقة فيه في بعض الأحيان فترات فراغ، ولكن الأكيد هو أن نصحح فترات الفراغ لما تبقى من مقابلات اللي تقدر تكون كما يقول لك صعبة للفريق الوطني. ولذا مقابلات مثل هذه ثم رياليزم كما كان يقول محرز في الدقائق الأخيرة صنع الفارق بين الفريق النيجر وفريق الوطني الجزائري. مرحلة الفراغ بالنسبة لأي منتخب
كيفاش تقدر تكون مرحلة الفراغ هذه؟ ما تدخلش مليح في المباراة، الخصم يكون قوي، انت ماكش في اسماء اللي عندك ماهيش جاهزة كامل، وقتاش تكون مرحلة الفراغ لأي منتخب؟ لا، في بعض الأحيان اليوم مليح كي نطيحوا في بعض المقابلات اللي تخلق لنا نوعا ما من الصعوبة، ضد خاصة فرق اللي نظنوها احنا على الورق باللي فرق بعيدة مراد وردي، من صنع مرحلة الفراغ للمنتخب اليوم؟ هذا هو المشكل اللي يصنع الفراغ، لأن في بعض الأحيان أنت تقول خلاص المقابلة راهي في الجيب قبل اللقاء، لأن اليوم نتكلم من ناحية الورقية وفقط، ولكن من ناحية الموضوعية البساط هو الفاصل. ولذا نظن باللي اللاعبين لحقوا لواحد المستوى اللي نظن راهم يشوفوا حقيقة باللي ما كان حتى واحد راح يريفاليزي معاه. وهذا نقول بالك فيه غرور اللي في بعض الأحيان نقص الجرس في مقابلات مثل هذه لازم ناخذوها بعين الاعتبار، لأنها فيه مقابلات أخرى، فيه مقابلة بوركينا فاسو اللي نظن هو الفارس اللي راح يقدر يكون ما راحش يكون ند بالند مع الفريق الوطني، ولكن اللي يقدر يصنع تقريبا الحدث. وثم المقابله الفاصله اذا كان الفريق الوطني، وانا نظن باللي الفريق الوطني راح يخرج كما يقول لك سالما غانما في المجموعه. ثم المقابله الفاصله اللي ما نعرفوش مع من راح نلعبوا، وعلى بالك مقابله فاصله ذهاب واياب فيها اشياء كثيره تدخل خاصه من الناحيه المعنويه. ولذا اقول مقابلات مثل هذه هي اللي تخلي في بعض الأحيان اللاعبين يخرجوا نوعا ما من الإطار، ولكن سرعان ما الفريق الوطني عاود أرجع لمستواه، لأن من ناحية نظن من الناحية البدنية شفنا باللي كان فرق شاسع خاصة في نهاية اللقاء. طبعا نعاود نرجع لك في واحد الأمور بالنسبة لي واش خرجنا من هذه المواجهة، ولكن مشاهدينا يبدو بأن مباراة أمس كانت مليئة بالإيجابيات فعلا، من ناحية النتيجة 6 أهداف، من ناحية الحفاظ على الصدارة هذه المجموعة، ولكن يبدو بأن قائمون على صيانة ملعب مصطفى تشاكر بصموا على نقطة سوداء مجددا، لأنه الحديث عن ملعب تشاكر تحدثنا عليه لفترات، ولكن يبدو بأنه نقطة سوداء للمنتخب. ماذا حدث في كل تفاصيله؟ أعطيني تقرير بدر الدين حجام. كمال مهوي، هل يمكن أن يكون هذا جرسا؟ لأنه قبل فترة كانت هناك أيضا جرس بالنسبة للمنتخب، وجمال بالماضي تحدث، اليوم جمال بالماضي تحدث في فترة قصيرة، ولكن خرج لنا رياض محرز، خرج لنا إسلام السليماني بعبارات قوية. ما الذي حدث يوم أمس؟ كنت أنت في الميدان. لا حكيم، ما نظنش انه هذا جرس، لانه الجرس كان دقه قبل مباراه الفريطه امام منتخب جيبوتي. اليوم انه تاكدت انه هناك نظريه مؤامره ضد المنتخب الوطني وضد يعني جمال بالماضي الذي كان يعني ضحيه لحمله شنعاء مباشره بعد اطلاقه تصريحات على حاله ارضيه ملعب مصطفى تشاكر. يعني الرجل لم يطلب تحسين في عقده، لم يطلب يعني رفع من أجرته، الرجل لم يطلب أي شيء من هذا. الرجل لا يزال يبيت في مركز تحضير المنتخبات الوطنية بسيدي موسى، لم يطلب فيلا فخمة في نادي الصنوبر مثل ما كان يعني سابقوه يقيمون، لم يطلب قطعة أرضية ولا أي شيء، طالب فقط بتحسين لوتيل دي طرافاي اللي هو أرضية الميدان، أين يزاول عمله وأيضا أين يلعب اللاعبين، خاصة أنه شفنا بعض الأطراف قالوا لماذا بالماضي تتكلم اللاعبين اليوم يلعبون ترك يعني الا يعني توجه اللاعبين من خط التماس، اليوم اللاعبين هما اللي تتكلموا. اظن انه اليوم هناك نظريه لتحطيم المنتخب الوطني كانت انطلقت منذ بعد الحمله التي كان ضحيتها الرئيس السابق الاتحاد الجزائري لكره القدم سيد خير الدين زتشي بطل افريقيا، وبعد ذلك تعرض لحمله وتم ابعاده من منصبه وكان تعرض يعني لضغوطات. لماذا تقول بأنها كانت حملة حتى لا لأنه العهدة انتهت وانتهى جاء رئيس اتحادية آخر، أين الحملة في ذلك؟ لا تستطيع أنك تدير عهدة واحدة مقارنة بالبرامج اللي كان أطلقها خير الدين زتشي، خاصة مراكز التكوين يعني وإعادة هيكلة ورسكلة كرة القدم الجزائرية، كان على الأقل يلزم له عهدتين يعني باش ينفذ البرنامج تاعو. شفناه يعني حبس كل برنامجه في نصف الطريق، خاصة أنه العهدة الأولى تاعو كانت فيها العديد من الأمور الإيجابية وحتى بعض السلبيات. اليوم ماناش نشوفوا الناس تتكلم على السلبيات اللي راهي واقعة في الاتحاد الجزائري لكرة القدم، راهي مركزة فقط على تحطيم المنتخب الوطني. لماذا ربطت عفوا على المقاطعة حتى أذهب إلى محدث بالحملة، لماذا ربطت هذه الحملة بما تسميه حملة على جمال بالماضي والمنتخب
بحملة على خير الدين زتشي. ما الذي له علاقة هذا بهذا؟ أكيد أنه الضرب، أنا نقول لك أنه الضرب خير الدين زتشي، ويعني عدم تجديد الثقة فيه يعني لعهدة أخرى كان يعني واحد من بين الأسباب اللي كانت تستهدف جمال بالماضي، لأنه شفنا أنه العلاقة كانت جيدة بينهما. الكل كانوا ينتظروا ربما جمال بالماضي أنه ينسحب أو يستقيل مباشرة بعد رحيل زتشي، لكن الأمور ما مشاتش، راحوا له إلى نقطة أخرى وهي ضرب أرضية الميدان وبعدها حملة إعلامية. اليوم أنا نشوفه باللي قلت لك كاين مخطط واضح لزعزعة استقلال المنتخب الوطني. أنا نقول لك الجارة الغربية وجارة السوء هدفها هو تكسير المنتخب الوطني، لأن من أسباب رحيل أحمد من على رأس الكاف هو فوز المنتخب الجزائري بكأس إفريقيا دون كواليس. ما دخل المغرب في هذا في الأرضية؟ أنا أتحدث عن أرضية الميدان. من يصنع لك الأرضية؟ روح لي بعيد. أنا جايك بعيد. أنت تعرف أنه الجارة الغربية هي اللي تمول الكاف، وأنه أحمد كان دائم الإقامة في المغرب. بعد تتويج الجزائر المغاربة لم يهضموا كيف توجت الجزائر بكأس الكاف، يريدون تحطيم المنتخب الجزائري، يريدون فوز الأقجع والجامعة المغربية والمغرب كدولة يريدون تحطيم المنتخب. والآن راهم يمشيوا بعد إقصائنا في الكاف وهذه الحملات تاع التحكيم، اليوم بطريقة أخرى استطاعوا أن يصلوا ربما إلى مبتغاهم عن طريق التأثير المنتخب الوطني. اليوم جمال بالماضي وش قال لك؟ أنني أحارب في الخارج. معليش، قال لك لكن لما تشوف انك تحارب في بلدك وانت بلد افريقيا وانت بطل افريقيا ما تقوليش ماشي مؤامره. اليوم ارضيه ملعب مصطفى شاكر مؤامره، يعني كما يقولوا مقننه من كيف مؤامره من يريدون ميدان تاع بلادك. هذه الارضيه الميدان تاع بلادك ما تهلاوش فيها، هناك صيانه في البليده. حاب تفهمني انا ولا المشاهد الجزائري؟ انا اطرح عليك السؤال وانت القوه الجزائر القوه الاقليميه ما تقدرش تخدم ملعب. كيفاش ما تقدرش تخدم ارضيه تاع 100 متر؟ بمعنى روح عندك هنا برك قدام السياج تلقى ارضيه شبك. انه هذا الشيء مفتعل، ما حبوش يخدموا ارضيه الملعب مصطفى شاكر باش يقلقوا جمال بالماضي ويدفعوه للاستقاله. وحده. ثانيا كاين شركه اجنبيه راح عندها مصالح باش تدي الارضيه تخدمها. وهذه الايامات تشوف باللي كاين شركه برتغاليه تم التعاقد معها باش يخدموا يعني ملعب مصطفى شاكر وايضا ملعب سيدي موسى ووهران. تشوف باللي باش يخرجوا لورو برك. انا قلت لك باللي كاين مؤامره المنتخب الوطني وفيها مصالح خارجيه. اعود اليك بعد فاصل محمد اذا سمحت، ساتي اليك طبعا مع مراد وردي. مشاهدينا اذهبوا الى فاصل، بعد الفاصل الجزء الثاني. الجزء الثاني من برنامجكم داخل 18 نتحدث على ما حدث يوم أمس مباراة الجزائر والنيجر. بعيدا عن الأهداف الستة نتحدث على أرضية ميدان اللي كانت إساءة لصورة الجزائر، وخاصة بعد التصريحات لرياض محرز وإسلام سليماني وجمال بالماضي من قبل. طبعا مراد وردي يجدد بك التحية. محمد بن حملة وكمال مهوي. توقفت عندك كمال مهوي، أعطيتنا واحد التفاصيل بالنسبة شركة برتغالية، ربما الضربات من الخارج. يبدو بأنني لم أفهمها جيدا من الناحية هذه بالنسبة لأرضية ميدان، لأنه أرضية ميدان تابعة لبلدك، يسيرها هنا تابعة لوزارة الشباب والرياضة. من المفروض صيانة لعمال الملعب يجهزوه بعد شهر. عندك مباراة تلعب هنا جيبوتي، تجيب بوركينا بعد شهر. وين راه المشكل؟ انت هنايا ارضيتك انت اللي لازم تسقمها. كيما انا قلت لك، انا من غير المعقول ما تدخلش. علاش واش قال مش سليماني وقال لك من غير المعقول انه في بلاد بحجم الجزائر ما نقدروش نخدموا 100 متر تاع غازون. حبك هذه شغل جاتكم نورمال. 100 متر تاع غازون ما تقدرش تخدمها، باينه باللي ما حبيتش تخدمها. تقول ليش انايا ما حبوش يخدموها حاكم. كاين مؤامره باش يقلقوا بالماضي، يحط الاستقاله يروح يتكسر المنتخب الوطني من اناس من شكون سودان. شكون انا بد كان محقق. ما دام راك تقول انه شركه برتغاليه وراح تجي وناس ومؤامره، يجب ان تذهب الى من المؤامره والا يبقى كلامك هكذا. انا اقول مثل ما قال جمال بالماضي، هذا سابوتاج ومؤامره، ومثل ما قال اللاعبون. انا أعوذ بالله من كلمة. أنا عندي 10 سنين نشتغل في ملعب تشاكر، عمري ما شفت بهذا السوء. بدران عنده 20 سنة هو يلعب في تشاكر، بما أنه يطل من البالكون يشوف تشاكر، ماشي غير يلعب. جامي شافوا بهذا السوء. كيفاش أنا نعطي لك في شهر اللي فات أمام جيبوتي نقول لك الملعب ما الملعب نجي في شهر أكتوبر نلقاه كيف يا ناس. لا ما كاش رقابة، حاجة ما تحركت. لا مدير شباب ورياضة، لا والي، لا وزير.
حاجه ما تحركت، حاجه ما تحركت. حنا كنا ننتظروا اقالات وقدامنا، عطاو لهم فرصه، معليش قال اعطينا لك فرصه، اليوم عطى لك فرصه شهر، حاجه ما تحركت، واش معناتها؟ جميل. محمد بن حمله، هل توافق على ما يقوله في البدايه، ثم هل فعلا ما يقوله صحيح؟ لانه اليوم من المفروض تكون ردة فعل على ما حدث يوم أمس والتصريحات المزلزلة، لم نسمع أي شيء من أي مسؤول. هل هذا يؤكد النظرية على أنه فعلا هناك مشكل؟ شوف حكيم، أنا نقعد كما هو اسمها الحصة، نقعد داخل 18 نتكلم على المباراة تاع جيبوتي. تصريحات تاع جمال بالماضي موراها قابلتها تصريحات تاع الوزير اللي تكلم في هذاك الوقت، وقال بلي جمال بالماضي من حقه كتقني وهو المدرب تاع الفريق الوطني انه يتكلم على ارضيه الميدان وينتقد الحاله اللي راهي فيها ارضيه الميدان. من بعدها خرجت معلومات على اقالات تاع مسؤولين اللي تم على مستوى ولايه البليده، ومن بعدها ما كانوش هذوك الاقالات. نعاود نولي 3 ايام ولا 4 ايام قبل المقابله هذه الاخيره، كان تصريح تاع مدير شباب والرياضه، كما مدير شباب والرياضه على مستوى ولايه البليده كما الناصري، اللي يتكلم وقال باللي راهي الارضيه واجده، 85% من الخدمه اللي كانت لازمها تنخدم رانا خدمناها. كي تعاود تشوف انت الحاله اللي كانت فيها البارح وتعاود تشوف التصريحات تاعو مدير شباب والرياضه، كاين تناقض كبير. اذا كاين مشكل كبير. هنا الاول اللي لازم يجاوب على هذا السؤال، اول شيء هو مدير شباب والرياضه اللي تكلم وقال باللي الملعب راه واجد ب 85%، ومن بعدها شكون اللي لازم يتكلم؟ لازم يتكلم وزير شباب والرياضه اللي كان مد اوامر انه يعاود هذا الملعب، يعاود يهيئوه بالمباراه الثانيه ضد المنتخب النيجر، ومن بعد تعاود تشوف باللي القضيه راهي عر من اللي كانت عليها من المره الاولى. لانك الا شفت انت المره الاولى كان تكلم جمال بالماضي، المره الثانيه لما تشوف تكلم جمال بالماضي وتكلموا اللاعبين، يعني دوكا راهم كامل لي سون كونسيرني داخل هذه القضيه. تسمى دوكا يا كيك شوز كي فابا، يا كيك شوز كي كلوش لداخل. شكون اللي لازم يجاوب مدير شباب والرياضه، ويجاوب الوزير، لانه هو اللي كان وعد انه رايح يكون فيه تصليح على مستوى هذه الارضيه. اليوم كاين مؤامره ولا ما كانش مؤامره، هنا راح ندخلوا في باب اخر. احنا عندنا دوكا كما تكلمت انت من قبل، قلت باللي احنا رانا نتكلموا على ملعب موجود في الجزائر يلعب فيه منتخب يمثل الجزائر. دوك اذا كانت مؤامره راح تكون مؤامره داخليه دابور قبل ما نتكلموا على مؤامره خارجيه. دونك لهنايا اذا كانت كاينه مؤامره شكون اللي راح يكون فيها؟ سو سون توت لي بارتي كونسيرني بار لا جيستيون تاع الستاد ولا تاع لي زانفراستركتور دو مانيير جينيرال. دوك هنايا وين راهم هذوما الناس اللي لازم يجاوبوا؟ احنا رانا بعد 24 ساعه. الامر خطير وخطير جدا هنا، تهديد خطير جدا اذا كانت. حكيم اسمح لي كمال، اسمح لي احنا برك باش نشوف حاجه حكيم خارج نظريه المؤامره. اسكو سي نورمال ان شامبيون دافريك ان بيي كيما الجزائر عندك اون بولوس باري؟ دونك سي با نورمال. خارج نظريه المؤامره نتكلموا على باش ما نتكلمش على مؤامره، نتكلم على لانكومبيتونس. اسمح لي محمد نقول لك حاجه وبعد كمل. علاش نقول لك مؤامره؟ ما تقوليش خارج نظريه المؤامره. انت كي تشوف الناقل الرسمي للمباريات يروج 24 ساعه قبل المباراه باللي انه الارضيه في ابها حله، وبعدين تشوف اللاعبين يدخلوا بلي فيديو تاعهم يصوروا ويكتبوا ابها حله. أم يكذبوا على الناس، أم يكذبوا على الغاشي. أنا مع كمال أبها حلة، وشنو أبها حلة؟ دير لي كليراس زايد، صور له باللارج يشوف تيرا غازون. قال لك محرز إلي انتيليجون، واش قال لك البارح؟ قال لك الأرضية ماشي كيما تشوفوها في التلفاز ولا تشوفوها من المدرجات. هل تصريح محرز يقرأ ما بين السطور كما يقولوا؟ سي نورمال. قال لك الناس حنا اللي راني فوق التيران، انا راني نلعب. سي البريمي كونسيرن. انا اللي راني نلعب، راني نقول لكم باللي تيرا انجواب. ما فائدة من يقول ما فائدة من يقول، سامحني خليني اكمل سؤالي، ما فائدة من يقول بأن الصورة جيدة والملعب جيد، وأيضا تصريح سابق لمدير ملعب تشاكر لما سألناه بعد مباراة جيبوتي الأرضية كارثية، هو يقول الأرضية جميلة وجميلة جدا. يا رجل الأرضية كارثية ورانا نشوفه فيها، يقول لك الأرضية جميلة. ما المنفعة تاعهم وما الهدف من ذلك؟ حكيم أنا ما ندخلش في النوايا تاع الناس. أنا نقول لك حاجة، أنا شويه جورناليست الجيريا سبورتيف، أنا جزائري ندافع على الجزائر وعلى المنتخب الوطني، ما ندخلش في النيات تاع اللي يكذب ولا اللي يخدع، ربي سهل عليه. أنا راني نقول لك باللي الملعب كمال مهوي العبد الضعيف دخل البارح للتشاكر شافوا كاتاستروفيك، زادوا للضوء ما بداش يبان شويه، داروا له شويه كاموفلاج هكذا بالضوء بزاف الكاميرا اش دي يزوقوه شويه وكذا، يعرفوا احنا معاك اوني في الدومين كومام نعرفوا وكذا، حبوا يزوقوه. وربي ينصر الحق، خرج لهم رياض محرز احسن لاعب في تاريخ كره القدم الجزائريه من اللي بدات، وهدر شكون احسن هداف في تاريخ كره القدم الجزائريه. يعني هضرت البارح كره القدم الجزائريه، هضرت زول تاع كره القدم الجزائريه هضروا،
قال لك هذا التيران ماشي مليح. دوك انا ما نامنش محرز وما نامنش سليماني ونامن ديريكتور تاع ستاد وابها حله، ما نقدرش. انا قلت لك انا نخدم في الرياضه وندافع على الرياضه وندافع على المنتخب الوطني، اني ندينونسي. ماشي انا اللي نعاقب وماشي انا اللي نبحث عن النوايا وماشي انا اللي نحوس شكون هو يتامر. انا ماشي انسبكتور وانا ماشي رومبو. حكيم زيد حاجه اسمح لي كمال. من المباراه تاع جيبوتي المباراه تاع النيجر، لو كان هذوما اللي متكلفين بالستاد يعطونا لو بيلون دو تو سكي ايتي فيه في هذه لا بيريود باش نشوفهم بعد اللي خرجنا بنتيجه كيما هذه. دونك اعطونا البيلون تاع واش ندار وشنو هما الحوايج اللي مشاو اللي ما مشاوش باش لحقنا لهذه النتيجه. لما قبيل كمال تكلم وقال باللي كاين ناس تكلمت على بالماضي وقالت باللي علاش هو اللي يهضر نورمالمون لي جوار اللي يهضروا باسكو هو راهو في البون وراه يديريجي في لي جوار. شحال لو كان ما تكونش عندي بلوز مليحه والشيخ هو يبلو كونفيرمي هو اللي راهو اونطرينور، ما تكونش عندي دوك انا بلوز مليحه كيفاش نقدر انا نخدم كيفاش نقدر ندير مع لي جوار تاعي. ضجة كبيرة بسبب أرضية الميدان مع مباراة النيجر. وين راه المشكل بالضبط انت تشوفه؟ لانه التصريحات كانت في مباراه جيبوتي، الان بعد فتره نتحدث على نفس الامر بارضيه ايضا كارثيه ولا شيء تقدم. الوزير يتحدث، مدير الملعب يتحدث، واللاعبين والمدرب يقول لك انه الارضيه كارثيه، واحنا نشوفوا امامنا انه الارضيه كارثيه لمنتخب اسمه الجزائر. يعني شوف نظن كمال مهوي قال لك انا ما نديرش انسبكتور. حنايا هنا نسيو نعطيو راي اللي نظن في اعتقادي يكون نوتر. اليوم يا دو لا سسبيسيون دون لير. اليوم سي با اون افير دو تيران. مادام لحقنا نقولوا كاين مؤامره، المؤامره سي با اون افير اونيكمون دو تيران. مؤامره سا فو دير كيلكو بار اون فو بلو دو سيت اونترينور. دونك اون اتون با لو تيران. لان اذا تكلمنا على التيران، الجزائر اليوم دارت مشاريع تاع ملاعب كبيره، وهذه المشاريع قعدوا قسمة تقدر دير 20 ملعب ولا 30 ملعب، ولكن حتى واحد خاصة من الصحافة ما دار لي بوين دانتيروغاسيون دو بوركوا ملاعب متبراقي ولا دويره ولا انا عندها 20 طون اللي نسمع راهم بداو راهم داروا راهم طلعوا الى حد الان مازال ما كملوش. دونك صافي دير اذا كاين مؤامره، ما كانش مؤامره الا للفريق الوطني، راهي مؤامره كامله. ما نحبوش تطوير هذا اللعبه ولا ما نحبوش نتقدموا ولا ما نحبوش نديروا. لان اليوم اذا تكلمنا على ملعب شاكير اليوم كذلك كان فيه مقابله من المفروض تلعب في ملعب وهران، ثم من ملعب وهران جات تغير الملعب وجبنا الفريق. ما كذلك اليوم كاين مؤامره. اليوم نحبوا ولا نكرهوا ماشي من اليوم برك اللي كاين مشكل. اكزومبل صغير لانه الجيري ماشي دي الجي ولا وهران ولا نعطيك اكزومبل صغير. ملعب سيغ ملعب سيغ وشوف ملعب مميز، ملعب جميل، غازون اكسترا اوردين. على اللي يخدم ملعب سيغ جابوني ياباني الجيريان. هنا كاين دي زانتيري. هنا شوف هنا ما كاينش مؤامره، كاين انتيري تاع شكون يدي الصفقه. الا كان واش راك تقول صح انت احنا نرجعوا النيه باش ما يخدموش. لا نرجعوا لكلامك. اليوم يا انا انتيري تاع صفقه تاع باش واحد يدي صفقه تشاكير ويخدموا. هنا سباينا فير تاع مؤامرات ضد الفريق الوطني. هنا كان مصالح تاع الناس حابين يبنيوا الملعب ويديوا الصفقه تاعو. اليوم ما كانش فيه مؤامرات ضد الفريق الوطني. الاكيد هو اذا كان فيه كلام للمؤامره معناتها الناس على بالها واش كاين. انت بديت وقلت جبت زدشي كذلك. انا جوري ايمي كمال جوري ايمي اليوم زدشي في لافوكا دو لوي ميم. من المفروض انسان اللي اذا كان نديروا تقييم موضوعي باش ما ندافع لا على فلان على فلان. انت قلت 4 سنين جاء في ظروف كيما راهي حاليا الفيدراليه الحاليه نحكي اكسترا سبورتيف، حيره كورونا تغيير نظام. نعم لا كيما راهي الحمد لله الجزائر مستقره. زاد شي كانيك جا دون دي كونديسيون ان بو ديفيسيل صحيح. وجا مع كذلك مكتب فيدرالي امبوزي صحيح. اليوم كذلك كاين مكتب فيدرالي. اليوم جيبوا بريزيدون فيدراسيون وكاين في المكتب بالك البريزيدون بالك ما راهوش ناوي يخدم معاهم وكذا. اليوم معناتها المشكل إلي بلو بروفون كان بروبليم دانفراستركتور. سي ان بروبليم
دورغانيزاسيون جينيرال يا كمال. كمال اسمح لي علاش تفضل. شوف لازم نلحقوا. اذا كان صح نحبوا الجزائر ما لازمش اون ديفون لالجيري اون ديفون با لي بيرسون. انا معاك. الانسان اللي يغلط انا جوري ما يزدش عندما كمل ونحاوى بهذيك الطريقه لان شنوا عليه حمله شرسه. انا الان راني جو مو دوموند بوركوا جو مو دوموند هذيك الشراسه هذيك وهو ما قدرش ميم با يدير اون انترفونسيون داخله فيها المصالح. ربي عالم. لان اليوم لا كان نقول لك انا منا وقاعد في داري ونقول لك كولومبو اللي يعرف الا داخله فيها مصالح ولا لا. انا نقول لك حاجه اليوم لازم نكونوا موضوعيين. اون دوا با اتر ni avec X ni avec Y. On doit être. الله يعطيك الصحة. avec notre conscience parce que لا تقول لي مع الجزائر كاني لا حكاية كاني كيقول لك راني مع الجزائر هو راه يخرب فيها تحت التيروار. شوف لا كونسيونس دو شاكان. شوف اليوم يا للاسف نقول لك حاجة اليوم تلقى مسؤول اسمح لي تلقى مسؤول يكمل المهمة ويروح يتخبى ويخليني انا وانت وهذا نتكلموا في بلاصتو. لا تجي لا شوف انا نقول لك حاجه اليوم داروك مسؤول تجي تتكلم لماذا نحاوك ولماذا واش درت واش درت. حنا في لي بيلون دي جون من البعيد ولكن اللي يكون في المسؤوليه راهي المسؤوليه ادرى بها من هو عليها. حنا برك نبداو نأولوا نديروا تأويلات. اسمح لي شو مشكل الملعب مطروح حقيقه وصح اليوم الملعب تاع شاكر من البعيد والدنيا ولكن لي ميزوري حقيقة هو اللي يلعب. حنا من البعيد رانا نشوفوا اللي يلعب راه يتكلم خلاص ميزوريوه بيان كوم يلفو. ولكن اليوم كذلك نقولوا المشكل الكبير اليوم رانا مرافق رياضية تموت ببطء. هذا اللي جاي كومبيان دانفراس. انا نقول لك حاجة البروبليم اللي بلوز امبورطون حنا اون في لو جور كلنا عندما برك يصرى مشكل نبدا هو مشكل. لا اليوم المشكل لازم اون لو برون افون كيل سوا. ساعطيك كمان مباشرة ناخذوه. شوف لا جيستيون يفو بريفوار. انا نقول لك حاجه شيخ راك تهضر لي في كلام عمومي ماكش تهضر لي ماشي كلام عمومي تهضر لي فراكسيري لا نقول لك اي مسؤول كمال مهوي ماشي انا نقول لك باللي انت على بالك 45 مليون شافوه ماشي مليح الملعب وناس قاتلك مليح. لا اليوم حنا شكون اللي قالوا مليح؟ ابها حله تقرير تاع الناقل شنو قال لك حله. شوف اليوم هاي المؤامره اليوم لا المؤامره انا نقول لك حاجه المؤامره يفوت. معليش نزيد نقول لك هم يروجوا الناس هذه اللي راهي تقول باللي الملعب مليح هم يروجوا باللي بالماضي غير مرغوب فيه. هذيك سي تو نوت بير دو ماتش. انا اليوم نقول انا واش اللي حاب نسمع بالماضي انا نقول انا ما نقول ليش تقول لي فراس بالماضي نا با بيزون دو ديفونس. نقطة مهمة سأعطيك فاصل. مفترض لا أذهب إلى فاصل لندخل في موضوع يبدو بأنه ساخن أكثر. بعد الفاصل ابقوا معنا. مرحبا بكم من جديد. رانا نتبعوا في برنامج داخل 18 اللي دخلنا في معطيات مثيرة ومهمة جدا بالنسبة لأرضية ميدان تشاكر والحديث حول إمكانية عملية مجيء شركة برتغالية مناقصة ما مناقصة أمر فيه الكثير من الأمور اللي قد تذهب بنا إلى نظرية المؤامرة. مع مراد وردي كمال مهوي ومحمد بن حملة. كنت معكم في اثنين طبعا ولكن كنت سأعطي طبعا إلى كمال مهوي بعد طرح فكرتك. اسمح لي الشيخ واش كان يهضر النظريه عامه. لا انا ما حبيتش نخرج المشكل هذا تاع المرافق الرياضيه في كل الجزائر. هنا نولوا شغل كلام متشعب وندخلوا منه 20 سنه وكذا. انا خليني في تشاكر. علاش ما قدروش يخدموا 100 متر تاع تشاكر؟ هذا ما كان انوش دوموندينا. قلت مؤامرات ضد بالماضي شغل حابين ينحيوها. لا ولكن اذا كان فيه مؤامره ماهوش غير في التيران برك. خلاص اذا كان اني فايق انت راك فايق باللي عنده فيه مؤامره. هو ماهوش فايق او فايق بالماضي اللي اسي غرون. جو في بو دير اون شوز. انا هذا الانسان هذا الى رامني اون سيرتان سانسيريتي الي تالي دروا او بوت صحيح بارابور. حنا واحد الوقت نقولوا بصح ما نروحوش بعيد. مي هو جاب لي ربي سي بري كونت يا دي فيريتي.
علاش نخافوا منهم؟ جميل. مراد وردي إذا كمان كان ابقى معك اذهب الى علاش نردوهم بالك راهو ضد بالك راه اذا كان على حق هو لو بروبليم دو تيران. جميل. دعني اشركو محمد بن حمله اعطيك عندها مده زمنيه. جميل. في نقطه لانك تحدثت قلت جاء واحد راهو الحديث البعض يقول لك حتى حبني نحيوه، هل هناك عاقل في الجزائر يقول لك جمال بالماضي حبني نحيوه؟ هو بالماضي اللي يقول هو يقول لك راني نتعرض للمؤامره وصابوطاج، راهم يصابوطيو فيا. واش معناتها صابوطيو؟ قال لك في اي حاله اي اخفاق في الندوه الصحفيه ما نروحوش الكوب دي موند، نعتبره اخفاق. نرفد كابتن نروح جو بخوم مي ريسبونسابيلتي. قال لك نروح. واش معناتها الناس هو علاش هو يشكي وعلاش هو راهو مقلق وعلاش بارابور عليه دون زان موا حاكم نلعبوا البوركينا المنافس المباشر. بقى لنا شهر، يعني انت ما وجدتش شهر من سبتمبر لاكتوبر ما وجدتش الملعب. هو راهو خايف ومتخوف انه من اكتوبر نوفمبر ما يلقاش الملعب ما مليح. لازمش تبدلوا الملعب. وكي ما يلقاش الملعب انا راني معاه، ما تبدلوش الملعب، ما تقولوش غدوه تروحوا المعالم راهم في ملعب شاكر. يلحق مع البوركينا في نوفمبر يلقى استاد ماشي مليح، لا قدر الله. يعني شفنا البارح المنتخب الوطني اللي كان ماشي ان اكسبلو انديفيديوال تاع رياض محرز مباشر مخالفه، ما كناش نلقاو الحل. نكونوا في الترتيب 13 نقطه في كلا المنتخبين. بوركينا ما تروحش الكوب صحيح. جمال بالماضي. محمد بن حمله بكل ما لخص بالنسبه لارضيه الميدان، وبعض الناس كما تقول تخلط بالماضي مثل ما قال لك نظريه المؤامره وما شابه. الى اين نحن نتجه؟ حكيم الشيء اللي يغيظك سيكو هذا كامل هذا لابوليميك اللي راهي صاريه او مومون وين ليكيب ناسيونال تاعنا راهي في ديناميك تاع 30 ماتش سون ديفات. دونك حنا اوليو نكملوا دائما مور الفريق الوطني تاعنا رانا في 23 فوز و7 تعادلات. عندك اليوم الرقم القياسي اللي حطموا اسلام سليماني، عندك الفريق تاعنا اللي مسجل 15 هدف في 3 مباريات. كاين حوايج بزاف ايجابيه واحسن دفاعات، كاين حوايج بزاف ايجابيه كاينين دركا راهم اكتيالمون في ليكيب ناسيونال. حنا نورمالمون اون طونك جورناليست ولا سيبورتر تاع ليكيب ناسيونال اللي تمثل لو بيي تاعنا، حنا نورمالمون نكملوا نروحوا كامل كما يقول كونجيغ لي زيفور تاعنا كامل في لا ميم ديريكسيون في لو ميم سونس. حنا من بعد تلقى نتايا واحد منا الملعب في الحاله هذه، ومن بعد الملعب تاع وهران مليح في حاله اخرى، ومن بعد تصرا بوليميك في البيرو فيدرال ومن بعد مع رئيس الفيدراليه. تما كاين بزاف دي زاسبي اكسترا سبورتيف اللي يقدروا بين ليله ونهار يعاودوا يحبسوا هذيك الديناميكيه تاع الفريق الوطني. وما نظنش باللي كاين واحد جزائري تاع الصح يحوس انه الديناميكيه تاع الفريق الوطني. دعني اذهب الى سؤال اخر مباشره اليك. السكوت الرسمي لحد الآن من تصريحات يوم أمس، مباراة جيبوتي كانت فيها تصريحات رسمية لم تعطي ولم تؤثر. لحد الآن شفنا ذات الأرضية ولا شيء. لما يتحدث الوزير وما يسرى ولا شيء، يعني هناك خلل، أليس كذلك؟ لأنه من يوم أمس ولا تصريح رسمي، أليس غريبا؟ شوف حكيم، يعطونا أنا قلت لك مقبل، يعطونا لو بيلون تاع واش ندار من المباراة تاع جيبوتي حتى المباراة تاع النيجر على الأرضية. باسكو كي تشوف هكذايا تشوف يا اما كاين سابوطاج يا اما ما ندار والو. دونك كاين اون دي دو، ما يقدرش تقول لي اسمح لي بيت سوكر البارح ولا ما تقدرش تقول. شوف تحدثها مع رياض محرز. شحال ما شفتش ملاعب تاع رمل الشيخ. حكيم ما تقدرش اليوم انت تقول لي بلي كاينه حاجه ندارت تخدمت، كاينه خدمه تخدمت من المباراه تاع جيبوتي للمباراه تاع النيجر. صحيح. لأنه خدمت حاجه ما تقدرش تخرج لك هذا. مراد وردي، في كل ذلك يبدو باننا امام وضعيه صعبه. اللاعبين يخرجوا لك ويديروا صور على انستغرام بالنسبه لي بالعمري، ويتحدث ايضا بونجاح ويوسف بلايلي، قبل ذلك يتحدث بدران. الان اللاعبين ونظرتهم وهذه التصريحات المزلزله بالنسبه لرياض محرز واسلام سليماني، وضع غامض بالنسبه لمنتخب اسمه الجزائر خارج فايز بكاس افريقيا تدخل في هذه المتاهات. نحن امام مازق كبير للذهاب الى قطر. ان شاء الله نظن باللي المأموريه راهي عند اللاعبين والمدرب حقيقه، لان شوف مهما كان الحال ما كاش اللاعبين اليوم تقدر تقيسهم ويحاولوا باش يكونوا اقوى من هذه المشاكل اللي راهي تطرح. نعم لا يحاولوا يكونوا اقوى من هذه المشاكل. كيف يحاول؟ ان شاء الله الفريق الوطني راح يتاهل ويروح. اريد ان اتحدث بشكل منطقي. مراد وردي، اريد ان اتحدث. ساتي اليك لاسونات الداران المنطق ماذا يقول؟ شوف لاسونات الداران بصور مثل هذه اللي شفناها باللاعبين يصوروا في اذا كان اليوم المسؤولين ما خدوش بعين الاعتبار هذه الخرجات المتتاليه من طرف المدرب ومن طرف اللاعبين فيما يخص الملعب، والملعب اللي ما تقدرش تقول لي غدوه تروح تلعب في ملعب واحد اخر.
اليوم عنده الحق يشتكي، لأن المعالم خلاص بناو فيها المعالم نتاعهم. الفريق الوطني النتائج تاعو الإيجابية كلها. شيخ شدونا النيجر بكل صراحة، النيجر البارح شدونا ولا ما شدوناش؟ نعم شدونا. علاش شدونا؟ أنت مدرب علاش شدونا؟ لا شدونا. أنا شوف نقول لك لا شوف اليوم كاين مشاكل. شدونا المرة. شوف ماهوش غير مشكل الميدان. وطونك مدرب. شو أنا نقول لك حاجة. خليه يقول لنا. دوك نقول لك حاجة. مادام دخلوا يصوروا دونك سا فو دير كو قلت لك كاين كلام راهو. دونك سا فو دير خرجنا شويه من اطار مقابله الى اطار ملعب. صدير مادام تجي تخرج هكذا وتبدا تصور سا فو دير كو يا لا كرانت دخلنا لا كرانت اللاعبين قبل المقابله. خطا لما تدخل اللاعبين ام مجبر؟ انا نظن اليوم الملعب راهو باين. خطا ام مجبر؟ اللاعبين مجبرين كي دخلوا ما نقدرش نقول لك. انا ما كنتش معاهم ولا نعرف الا مجبر ولا يدخلهم. ولكن اليوم نقول لك علاش واش حبيت نقول لك. افون لو تيران سي يا ان فيريتاب بروبليم تاع مؤامره بور اونلفي ولا في الاخر. il faut faire très vite pour remettre de l'ordre dans une situation اللي رانا نقدروا نقول لك تكلف غاليا الفريق الوطني. وفريق الأحلام تاع 2014 اللي تغنينا به كثيرا، تقريبا أغلبية اللاعبين راهم موجودين. 2014 فريق 5 6 واحد 6 سي لو نوايو دور دو سيت ايكيب. قدر في ظرف وجيز ماهوش الميدان اللي كان الفاصل، ولكن متاهات اخرى اللي شاهدناها خارج الميدان اللي قدرت تكسر لا ديناميك هذيك. احنا ماذا بينا اليوم الغلطه هذيك. بارك الله فيك. اذا كنا عاقلين، اذا كان اليوم دخلنا pour défendre X au détriment de Y et oublier l'intérêt général qui est celle de l'équipe nationale pour se qualifier en Coupe du Monde، لازم اليوم كلنا انا نزيد نقولها كلنا وراء المنتخب ووراء الناخب الوطني اللي نضم il est en train de faire du bon travail. il a su remettre de l'ordre. كونوا صراحه الفريق كان رايح، جازوا عده مدربين et pas des moindres هكذا جازوا ils n'ont pas su remettre un peu هذاك التفتت اللي صرا بعد 2004. جاء هذا السيد il a su remettre. اليوم كرة القدم elle n'a pas besoin de tirer les ficelles من البعيد. كرة القدم هو مجال تاع 90 دقيقة في أرضية ملعب هكذا. المدرب هدايا ما يستناش حتى تجبد به الحصيرة باش النتائج هما اللي يتكلموا غالبيا مع المدرب، وهو على باله بها بالماضي. الشيء الأكيد علينا كلنا إذا كان صح قادرين هذا الملعب نعطيه له الحلة حقيقة اللي راهو يطلبوها اللاعبين علينا أن نبدأ قبل فوات الأوان. واضح. هل احنا قادرين؟ هل المشكل أنه عاجزين ولا ما راناش حابين؟ شوف حكيم، قبل دوك نجاوبك على السؤال، حبيت قبل نعقب على واحد الحاجه. مقبل انت كنت تتكلم على المسؤولين، يعني على الوزير، على مدير شباب ورياضه، مدير الملعب اللي مازال ما تكلموش ولا ردود فعل. اسمح لي، بصح ما بين المدرب الوطني وما بين هاد المسؤولين كاين حلقه اخرى. الحلقه الاخرى هذه ثاني مازال ما تكلمتش. الاتحاديه ساتي اليها في الجزء الرابع. الاتحاديه في كل هذا انا ساتي الى هذا الموضوع في الجزء الرابع. ماناش قادرين كما المهوي، عاجزين او ماناش حابين. اذا ماناش حابين يعني هناك عرقله، او انه مانا عاجزين. لا حكيم، مستحيل. انا قلت لك الجزائر قوه اقليميه وتخدم نقول لك شحال سامي سمانه يدير لك الملعب، ما مش حابين، حابين يكسروا بالماضي. حين ياخذوها لك الجزائر قوه اقليميه. يا الجزائر راني نقول لك تقدر دير ستاديون تحداها. ماني قلت لك في سيك ماشي ولايه كبيره، ماشي السونتر، ماشي الجي، ماشي بليده، بصح دايرين ملعب تحفه عليه، ناس حابه تخدم. ما الذي يجعل ملعب 5 جويليه يقدر يتصلح بطريقه بامر سريع في مسافه قصيره، وملعب تشاركر ما يقدرش؟ حكيم بينت كل شيء. ابها حله اللي داروها اللاعبين لخصت كل شيء. الناس دوك ما على بالناش الا راهي اوامر فوقيه ولا من راسهم، ومدير الملعب يكذب على المباشر، عنده وجه يقابل به صحيح، يكذب يقول لك الملعب باهو مليح، واللاعب يقول لك الملعب ماهوش مليح.
كيفاش زيد تخرج وزيد تكذب شهر من وراها. العمليه فيها بزنسه فقط ولا فيها مؤامره حقيقيه؟ اريد ان افهم. انا ما يهمنيش البزنس، انا يهمني اعطيني ستاد الناخب الوطني اللي خلاني نحلم ونفرفر و30 ماتش ما خسرتش. انا في لمنا ما كنتش نيماجيني باللي يلحق على وقت في بلاد كرة قدم الجزائرية ما نخسروش 30 ماتش، ما لحقتش 82 86 الله غالب، ما باليش حال الريكورد تاعهم واقع. جامي نمت باللي حنا نولوا 30 ماتش ما نخسروش ومكلاسيين مع الانديه مع المنتخبات العالميه كذا، ومن بعد ما يعطوناش كيقول ما يعطوناش معناتها الجزائر ما يعطوناش ملعب. اعطي له ملعب، ما قال لك زيد لي في الصالير، راني قلت لك ما قال لك اعطيك لي فيلا، ما قال لك اعطيني تراب، ما قال لك اعطيني نبني، قال لك خدم لي تيرا 100 متر يا ناس في بلد مساحته 2 مليون فاصل 824 ما قدرناش نخدموا 100 متر غازون. جميل. مراد وردي، الظروف الان صعبه للذهاب الى قطر، تنتظركم مباراه العوده الثلاثاء المقبل، في المنتخب سيسافر غدا الى النيجر الى نيامي، سيلعب الثلاثاء المقبل، بعد ذلك في جيبوتي، بعد ذلك بشهر يلعب مباراة مهمة جدا مع بوركينا فاسو في تشاكل على أرضية تخوف. طريق المونديال صعب، تحدثوا على مباراة العودة في البداية؟ لا، عودة اللقاء ضد فريق النيجر، ولكن أنت فايز ب6 معنويا أقوى. لا معنويا أقوى، ولكن إذا كان شفنا اللقاء كلقاء اليوم ثلاث أهداف الأولى تسجلت إثر كرات ثابتة، ولكن من ناحية المقابلة ككل نظن فريق النيجر انهار في 20 دقيقة الأخيرة. الظروف المناخية هل راح تكون مؤثرة على اللاعبين نتاعنا، وتكون كما يقول لك، لأن نص اللاعبين تاع فريق النيجر يلعبوا في البطولة المحلية متعودين على درجة الحرارة. هل هذا كذلك اليوم ما لازمش نبيعوا قبل ما نشوفوا ولا نشري؟ نعم، مع الخمسة اليوم كذلك. اليوم نخمم على المقابلة هذه ثم نتكلم على ما بقي من مقابلات. وش حدث جمال بالماضي عن المواجهة؟ ستعطيني تفاصيل. ماذا تحدث جمال بالماضي رياض محرز عن مواجهة العودة الثلاثاء المقبل؟ تفاصيلهما مع جمال بالماضي ومحرز. On est très largement averti. On sait que les conditions climatiques, il fait très chaud, ça s'approche des 40 degrés. Terrain, j'en parlerai pas. C'est un autre sujet ça. Et un adversaire qui aura envie de prendre sa revanche dans cette double confrontation. Ils vont sûrement se rappeler de ce match peut-être historique pour eux dans les années 80. Donc nous, on y va avec beaucoup de sérieux, beaucoup d'ambition aussi. Ouais, au Niger, ça va pas être facile, mais comme j'ai dit, ça va être un match important, comme ça a été aujourd'hui, comme ça a été contre le Burkina. Et voilà, il faudra aller se battre, il faudra aller gagner là-bas, parce que c'est sûr qu'on ne peut pas se permettre de faire un autre faux pas comme on l'a fait contre le Burkina. مراد وردي، مباراة صعبة بالنسبة للمنتخب، ولكن يقول لك بالماضي أنه ناخذها بكثير من الجدية. فايز ب6، ما تشوفش أنه حب يخلي اللاعبين بديك القوة المعنوية، وهذا الفوز يفيدنا كثير؟ صورة الشوط الأول وبداية الشوط الثاني تخليك حذر. نظن الناخب الوطني في اللقاء الاول، ونهار سالوه الصحفيين قالوا له النيجر، قال له انت شفت النيجر، تعرف النيجر، تعرف اللاعبين تاع النيجر، لان احنا في كره القدم في بعض الاحيان نشروا قبل ما نشوفوا، نشريوا بلا ما نشوفوا. انا نظن اللاعبين والناخب الوطني على باله واش راح يكون في مقابله العوده. حقيقه المنتخب الجزائري بعيد كثير، ولكن تبقى اشياء اخرى، il faut se concentrer convenablement، oublier surtout درك في هذه الاوقات الحرجه لازم نسيو الناس ونخرجوا من هذا البروبليم تاع مؤامره. خرجنا من هذا الامر. لو بيلون فا لو فير لو بيلون يبقى يترفي. احنا نتمناو برك الفريق الوطني يبقى يسير هذه النجاحات وهذه الصحوه. نحبوا لا نكون قبل كان يقول لك هل كانت في 82 ولا، نظن فيه صحوه حاليا، فيه صحوه كبيره. رانا نشوفوا فريق ابريم، رانا نشوفوا فريق اليوم. لازم نستغل هذه الفرصه باش نكونوا اقوى، ماشي غير في قطر ولكن بعد قطر، لان الجزائر كما كان يقول لك شاسعه ومساحه، ومن المفروض نقدروا نبنيو في 5 دقائق ملاعب هكذا.
نظن علينا ما نعاودوش نوليو ونبيكيو ونعاودوا نوليو نقطة الصفر. تحدثنا على المباراة هذه، تحدثنا طبعا على مباراة العودة تفاصيلهما. خلينا نروح إلى فاصل. بعد الفاصل وين راه الوزير؟ وين راه الاتحادية الحلقة؟ وين راهم كل المسؤولين مما حدث يوم أمس؟ نروح للفاصل. الجزء الرابع من برنامجكم داخل 18 تفاصيل المواجهة يوم أمس. تحدثنا مباراة العودة، تحدثنا، ولكن نقطة مهمة نتحدث عنها في ظل كل هذه الحديث حول الأرضية ونظرية المؤامرة. تدخل المسؤولين ما زال ما شفناهمش. في المرة السابقة تتحدث الوزير ولم يغير شيئا، قال لك أعطوني وقت الوزير، ولكن أين رئيس الاتحادية في كل ذلك؟ والاتحادية، دعني أبدأ معك محمد بن حملة. الاتحادية طبعا الجزائرية لكرة القدم قبل فترة لم نسمع شيئا، سمعنا فقط برحلات رئيس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم خارج الجزائر، ومن حقه طبعا يحضر كل هذه الأمور. المكتب الفيدرالي تفجر الكثير من الأمور، لم يتغير شيء في هذه الاتحادية. حكيم، أنا قلت لكم قبل كي كنت تتكلم على المسؤولين على مستوى ولاية البليدة ووزارة الشباب والرياضة في مشكل الملعب، قلت لك بلي كاينة حلقة في الوسط اللي هي الفيدرالية، والفيدرالية لحد الساعة راهي غائبة، لانه ما بين الناخب الوطني والسلطات هذوما كاين الفيدراليه هي الانترلوكيتور، دونك هي اللي رايحه تكون ما بين هذا وهذا. الساعه هذه الفيدراليه راهي، انا نقدر نقول لك بلي الفيدراليه راهي لاتيه بالمشاكل اللي كاينه ما بين رئيس الفيدراليه وما بين اعضاء المكتب الفيدرالي. هذه المشاكل اللي كاينه ما بين الطرفين هذوما خلاوها طغات وخلاتها هي اللي تاخذ المساحه الكبيره من الخدمه اللي لازمها تخدمها، وخلات المشاغل الاخرى في خبر كان راح. دوك الا تعطيني شويه وقت يا حكيم نفهمك المشاكل هذه منين بدات لوين راحت لوين خلصت، لانه المشاكل هذه باش الناس تعرف ما بداتش من اليوم، ما بداتش من الاجتماع الاخير اللي كان تاع 30 سبتمبر اللي الغاه رئيس الفيدراليه، كانت من قبل 30 سبتمبر. الحاجه اللي كاينه جديده هو انها خرجت لعند الناس والناس اليوم ولات تعرفها. منين بدات كان اجتماع تاع المكتب الفيدرالي اللي كان ندير يوم 30 سبتمبر في قسنطينه. رئيس الفيدراليه لما كان عنده انشغالات خارج الوطن واش دار؟ لا انيولي هذيك لا ريونيون، الغاها. وهذا هو الشيء اللي ما قبلوش اعضاء المكتب الفيدرالي. وعلاش؟ لانه كاين، احنا اليوم نتكلموا على فيدراليه هذه اللي عندها قانون الاساسي تاعها اللي تمشي به. القانون الاساسي هذا اي واحد يقدر يطالع عليه، الا دخل على مستوى الموقع تاع الفيدراليه www.faf.dz يخرج لك لي ستاتيو، كاينون عرب كاينون فرونسي. كي تروح انت للماده 39 من القانون الاساسي تاع الفيدراليه تقول لك اون كا دابسونس بروفيزوار دو بريزيدون، دونك كاين لو فيس بريزيدون سي لوي كي برون لو رولي، هو اللي يعوضه. رئيس الفيدراليه واش دار لتما؟ الغى الاجتماع بلا ما عاودوا لا الاعضاء تاع المكتب الفيدرالي تاعو، بلا ما ولا بليطو للنائبين تاعو باش يخليهم يديروا هذاك الاجتماع. هذه هي اللي فجرت الحاله. وما قال لك باللي هذا سي ان مونك دو ريسبي بور لي فيس بريزيدون اللي كاين، اي سي ان مونك دو ريسبي بور لي ممبر تاع البيرو فيدرالي اللي راهم كاينين. تفجر الاتحاديه صح، علاقته بالملعب. انا وعلاقته بالملعب مباشره. انا نقول لك اسمح لي، انا نقول لك انا علاش هما اليوم ماهمش لاتين بها اليوم بهذه حكايه الملعب، لانه كاين هذه الحرب اللي راهي صاريه داخل الفيدراليه هي اللي خلاتها طغات، ما خلاتش الناس تكمل. هل تغير؟ تفضل كمل لك برك حاجه. من بعد موراها، انا الحاجه اللي حبيت نعرفها موراها يا حكيم، علاش رئيس الفيدراليه لحد الساعه ما تكلمش على هذا المشكل اللي كاين ما بينه وما بين اعضاء المكتب الفيدرالي؟ علاش نشوفوا اليوم حنايا كاين عضوين من المكتب الفيدرالي هما اللي تنقلوا للوزاره ورئيس الفيدراليه ما كانش؟ علاه الوزاره اللي حد الساعه ولا الوزير اللي حد الساعه مازال ما تدخلش، رغم انه القانون 1305 يقول لك بلي الوزير هو الذي يسهر على تطبيق القوانين. حنا نشوفوا اليوم انه القوانين على مستوى الاتحاديه رانا نعفسوا عليها في الرايحه وفي الجايه، والمسؤول الاول على مستوى القطاع مازال ما تدخلش. كان هذاك الاجتماع اللي داروا مع النائبين اللي هما عمار بهلول وياسين بن حمزه، وين لا دوموندي ا كالمي لي شوز حتى وين يعديوا المقابلتين تاع الفريق الوطني. دوك الا تخليني حكيم نزيد ندخل لك في لي ديتاي تاع هذا البروبليم. خليك كمال مهوي، وين واصلين؟ يبدو بان الحاله غامضه، ما سمعناش تصريحات الرسميين. الاتحاديه في جهه، الان من يواجه جمال بالماضي واللاعبين فقط، وكأنه الآن كرة القدم تختزل الجزائرية في جمال بالماضي واللاعبين، ونواجهوا احنا الصراع أمامكم. اختزلت في جمال بالماضي ماشي غير كرة القدم. في خلال الندوة الصحفية كنت أنا سألته على البيان المكتب الفيدرالي اللي كان يساندو، قال لك أنا المساندة تاعهم ما نسحقهاش عبر بيان، نسحقها في الملعب، نسحقها في التحكيم، نسحقها في توقيت ما يحقرونيش الحكام، نسحقها في توقيت المباريات. قال لك أنا ما يسحقش السوتيان تاعهم في أمور كما هذه. نقطة أخرى، لما سالوه على تجديد العقد تاعو قال لك انا ما تهمنيش الثقه تاع لافاف، انا تهمني الثقه تاع اللي جوا. اليوم باين باللي كاين شرخ بين الاتحاديه والناخب الوطني، معليش هذا الكوتي الدوزيام، انه من واجب الاتحاديه انها توفر الملعب. رئيس الاتحاد الجزائري لكره القدم بعد
يعني فضيحه مباراه جيبوتي، كنت تحدثت معه وقال لي اودعنا طلب رسمي لوزاره الشباب والرياضه باش حنا نستفادوا من ملعب تشاكر وحنا نسيروه. بعد ذلك الطلب قوبل بالرفض. معليش سأكمل لك الفصل. هل يمكن للاتحادية أن تسير ملعب مصطفى تشاكر وهي التي مركز سيدي موسى راه بهدله ومهزله وارضيته كارثيه ولم يتم الحديث عنه؟ هل الانسان اللي عاجز باش يسير مركز سيدي موسى اللي كان تحفه قبل سنوات طويله منذ عهد محمد روراوه ورواح الى خير الدين زاتشي ثم يتغير مشهده الى مشهد سيء جدا، أن يمكن أن تسير ملعب بمصطفى تشاكر؟ انت عاجز باش تسير الفيدراليه في حد ذاتها. لو كانت نحاولوا نحكموا لو بيلون من لو 15 افريل حتى ليومنا هذا، الناس اللي راهي على مستوى الاتحاديه عاجزه باش تسير الشؤون الصغيره تاع الاتحاديه. انت راح تعاود تعديت من بعد عاود وليت لسيدي موسى وتتكلم على ملعب تشاكر. ابدا بالامور الاولى اللي راهي عندك ومن بعد عندك سلسله هذه يجيبها. صحيح، يجيبوني تفضل. وكانه الناس نحكوا صراحه ما يهمهاش مكتب فيدرالي الصراعات راهي لاصقه كلش لاصق. يعني معاك وراه قلت لك الواجهه هو المنتخب الوطني. انا نحكي لك برك ما عطاولوش تسيير تاع ملعب ملعب بليده، رفضوه له. هنا نقطه استفهام واحده، قال لك احنا نوجدوهم بعد ما وجدوش. هنا اليوم المنتخب الوطني لما عطاو له ارضيه مليحه جاب كاس افريقيا. اليوم انت عندك لاعبين والله كنت نقرا دوك فيها تاع زميلنا نازم بالصور، قال لك كانه عندنا لاعبين دي فيراري بصح ما عندهمش لوطورو يجروا في التراب. انت لقيت فيراري تجري في الرمل، شغل هكذا. احنا عندنا لاعبين عالميين، منتخب عالمي وارضيه كارثيه. اليوم نقطه اخرى حكيم تجي لها تاع الفيدراليه. اليوم خليه الاعلام تاع الفيدراليه متورطه في هذه الفضيحه، نقول لك عليها متورطه ومتواطئه وعيب عليهم وما همش اهل يخدموا في هذاك المنصب. كيفاش يبهدلك جوار عن طريق تليفون تاعو يروح يفيلمي ملعب تشاكر؟ انت داير خليه اعلام ما تقدرش توري لي زيماج الحقيقيين للشعب الجزائري. داير انت قناه في اليوتيوب، وداير عندك مشروع قناه تلفزيونيه، وداير فيسبوك وانستغرام، وداير موقع. ما تقدرش توري لي زيماج للشعب الجزائري حتى يجوا لاعبين يخرجوا تليفوناتهم يخرجوا من تركيز تاع المباراه ويوروا للشعب شوفوا التيرا كيفاش راهو. انت لما تدربت نهار الثلاثاء كاتحاد جزائري وكمكلف بالاعلام ولا مدير الاعلام ولا مدير ماركتينغ، كلنا نسمعوا غير مدير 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 من اللي جاء عماره. ما تقدرش تصور حاله الملعب الحقيقيه وتوريها للشعب. تستنى حتى بالماضي يهضر واللاعبين يهضروا واللاعبين يهضروا يخرجوا من التركيز. عيب عليهم. اليوم معليش حنا نتكلموا على هذه تاع خليه الاعلام والناس تكذب ابها حله. شوف اسمح لي دقيقه نتكلمك على خليه الاعلام تاع الفاف ولا تاع اي فيدراليه. اسكو انت تستنى باللي اللي راهم شارجي دو لا كومونيكاسيون تما في لافاف هو اللي راح يصور ولا راح لا ما راه البريزيدون يقول له فوالا لو شارجي دو كومونيكاسيون. انا نقول لك باللي محمد بن حمله اليس غريبا ما تقوله؟ اليس الى درجه الخطوره انه تقول لي رئيس الاتحاديه هو يقول له رئيس الاتحاديه المنتخب الوطني منضوي تحت اللواء يقول الجواب وما يقولش لا جوستوم. بصح اسمح لي دقيقه باش انا ما نمدش المسؤوليه تاع خليه الاعلام وحدها. انا نقول لك باللي اللي راهم فوق باسكو كاين لي ريسبونسابل هيرارشيك، دونك كل واحد يمد الامر للاخر باش تلحق على هذا. ما يقدرش ينشر حاجه بدون موافقه الرئيس تاعو. انا هنايا جوستومون انا هنايا كي نشوف هنايا الجوار من جهه هو اللي قاعد يصور والاتحاديه من الجهه المقابله، هنا اللي حبيت نطرحها من هذا الشيء. حاكم نقول لك هذه اخرى. عبوك لحقنا محمد، لحقنا اتحاديه منتخب وطني. فوالا عندك زوج يمشوا في دو يهضروا ملعب ماشي مليح، مدرب يهضر لعب ملعب ماشي مليح، واتحاديه تقول لك لا ملعب مليح. مراد وردي يبدو باننا امام حاله راني نشوفك وتنظر بطريقه شغل متعجب. الاتحاديه في جهه، منتخب وطني ولاعبين في جهه، كره قدم محليه ولا واحد يتحدث عليها. نحن امام نفق مظلم وغامض ولا شيء تغير في هذه المنظومه الرياضيه المريضه فيها كل شيء. والله شوف انا والله الميدان ننساه لان المشكل ابعد. وانا قبيل كنت نقول المشكل ابعد، واليوم اللي يقول الصح في بعض الاحيان اللي مال فيو. معليش انا نتمنى للناس اللي تسمع، خاطرش كاين اللي ما يحبوش يسمعوا، كاين الناس اللي تسمع يعني للاسف ما راهمش في الميدان وفي المسؤوليه. انا نظن شوف نهار تقسم الاتحاديه، لان اليوم عاودنا ولينا على المشكل تاع الاتحاديه. تا يرحم بابك تتنحي رئيس الاتحاديه اللي كان خير الدين زتشي مع النتائج اللي جات مع هذا الانسان، وكانت فيه اون سيمبيوز اون ريلاسيون étroite
اونتر لونترينور دو ليكيب ناسيونال اي لو بريزيدون دو لا فيديراسيون. ثم تقص تنحي الراس زوتشي ومن بعد تخلي لا سويت هذيك تدخلها في راس واحد اخر. هاهم ليك لي بروبليم. حنا فوي شوف حنا قلت لك لا جيستيون تاعنا سي اون جيستيون. اسمع اي نحي بصح ما نخموش لا سويت. هاهم لي كونسيكونس. اليوم لي كونسيكونس تاع مؤامره وتاع تخلاط وكذا سي لي كونسيكونس دون تيت كوبي وتخليهم بعد حاشاك زاكا وتلصقها في راس في جهه اخرى. هاهم لي كونسيكونس. اليوم حنا اون في اونيكمون لازم يروح انسان. صح اون با في كاس كيل ادفيان عندما يروح الانسان. صافي با ندير إلي لو ميور إلي لو غران ولا نو. في ظرف مثل هذيك بوركوا الماشينه نقسموها. خلي الماشينه راهي تمشي. يا اون ريلاسيونيل ليكيب ناسيونال راهي تمشي. اون كوبي واليوم هاك تشوف هذا الشيء خلاص مشكل في البيرو فيدرال، مشكل بالرئيس والاعضاء نتاعو، مشكل كذا مشكل. شكون اللي دار هذا المشكل؟ مراد وردي الامر خلاص الان رانا انا امام هادو هما التوابع. هادو توابع. اريد ان افهم الان هادو توابع. الحلقه رانا الان هذه هي الحقيقه. نفق مظلم صح؟ نعم نفق مظلم. لا ان شاء الله ما يكونش نفق مظلم. نتمنى ان شاء الله، ولكن اعطيني الواقع. لا في ظل كل الاحداث اللي تجرى. اسمع النفق المظلم ماهوش والده اليوم. انا قلت لك اليوم اذا تكلمنا على الميادين الناس كانت من بكري الناس يقول لك يروح يلعب في 5 جوي. 5 جوي شحال نحيناه ورديناه ونحينا. علاش إلي رونطابل لو 5 جوي. تا فينانسييرمون كومبيان إلا كوتي كومبيان دو ماتش اون ا جوي سور سو تيران. ليكيب ناسيونال ما نهضرش. لي كلوب دو فوتبول جميل. اون نا با بينيفيسي دانفراستركتور مثل دو غرانز انفراستركتور بوكو دارجون. اي لا رياليتي اللي لا اليوم لو بروبليم. اليوم اذا كان انا والله انا نبعد من المشكل هذا. اليوم من المفروض الفريق الوطني راهو في محك لتصفيات نهائيات كاس العالم وكذا وكذا. لازم اليوم لازم نميلوا بزاف ونعطيو له كل الامكانيات والوسائل. واضح في اقل من دقيقه. ولكن لي سوليسيون تاع الترقيع هكذا. روح رقع تشاكر استنى تشوف او مليح يلعب فيه. ولا سوليسيون تاع وهران ديرنيير مينوت يقول لك لا ما تلعبش وروح هكذا. اليوم بركات من الكذب. يا طرو دو المونسون. كاين الناس راهي تكذب على الواقع. والكذب يلحقك. الكذب يلحقك. اليوم هذا هو المشكل. اذا كان حقيقه الجزائر الذي نريد ان نتغنى كل واحد في مكانه. الجزائر صح هو ما يقدرش يدير زايد في هذه البلاد. انا نظن ما يحبش الجزائر. انا نظن اللي يحب الجزائر لازم يروح لو بلو بروفون دي شوز في اقل من دقيقه ويخرج حقيقه. جميل في اقل من دقيقه. في ظل كل هذا تحدثنا على كل شيء. اليوم رانا رايحين الامر الصعب جدا. انا اتحدث على مباراه بوركينا فاسو قبل اقل من شهر حتى لا نذهب الى مباراه الفاصله. ما زال ما تحدثناش عليها. انا شفنا ربحنا 6 بصح كاع في قراره انفسنا والشيخ اولنا على باله باللي النيجر شدونا وشدونا على جال التركيز وشدونا على جال الارضيه. جات بوركينا فاسو وشدتنا يعني على الورق تقريبا ماتش نيل بلوس دو 1 نقصه راح تنفجر المنتخب الوطني. هاي لي كونسيكونس تاعو شاو يحكي جمال بالماضي. الناس ما على بالها شاو يضخم تيرا. عطي لي تيرا عندي ماتش مع بوركينا خطير جدا للجزائريين لانه شكرا جزيلا افضل جيل هذا واضح. الامر صعب جدا بالنسبه للمنتخب. كما قال لك مقبل احنا عندك فيدراليه هي تمشي من جهه وعندك الفريق الوطني يمشوا من جهه. لازم يكونوا في زوج في جهه واحده لانه هذا المنتخب الوطني الجزائري. محمد حمد اشكرك جزيل الشكر. كمال مهوي اشكرك جزيل الشكر. ومراد وردي اشكرك جزيل الشكر. الى ايضا الياس شكرا. وايضا اليوم الاضاءه ايضا ايمن. وايضا شكرا ايضا لصديقنا نبيل ايضا شكرا جزيلا من يوم امس. وعماد تنسيقا وفؤاد تنسيقا. عماد صوتا مخرجنا اليوم جمال. اشكركم على طيب المتابعه. نلتقي غدا باذن الله. السلام عليكم.